السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا وصحابنا وحبابنا، حبينا نقدم لكم واحد الفايدة برك بالنسبة لهذا ال niveau laser تاع ال Crown. هذا Crown 16 lignes، هاوليك 16 lignes. الجماعة راهي تبعث لي فيه من ولايات بزاف، يبعثوا لي فيه، يخسر transport ويخسر توصيل 110، وبعد زيد يولي ب100,000 ولا 60,000 ولا 70,000 وزيد نخدموا له. خوتنا ما كان لاه تبعثوا لي هذا، à part لا كان مديريڨلي ولا فيه امر اخر. بصح كي تلقاه هكذا ما يشعلش، تفتح هكذا هكذا، هاوليك ما يشعلش هكذا، تفتح القفله تاعو يولي ما يصونيش. بزاف ما يعيطوا لي. كاين فيه زوج صوالح، يعني فيه زوج اشياء على ما يشعلش: يا اما البطاريات تاعو ملاشين، وهو الغالب هذا ال niveau laser فيه مشكل تاع البطاريات يلاشيو، فيه مشكل تاع البطاريات يلاشيو. بصح كي يعود ال batterie تاعو ماشي ملاشيه وتعرفها بلي ماشي ملاشيه، في ال défaut تاعو ماهوش في ال batterie، ماشي في الاخر. ال défaut تاعو هو هنا، كي تشعل وما يشعلش. كاين اللي يقول لي جبته جديد، يعني جديد، ويبعثوا لي نلقاه جديد. هو défaut ساهل بسيط جدا. واش دير؟ هاك فتحته ما حبش يشعل، واش دير؟ جيب morceau كاغط كيما هذا، هاوليك كاغط، morceau كاغط كيما هذا، تفتح ال cage هذه تاع ال batterie وين تركب ال batterie. شوف كيفاش تعرف بلي باش يمشي لك، بزق مليح، كي ما يشعلش ما يشعلش ما يشعل، ابقى بزق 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 هكذا حتى يشعل هكذا. هاوليك شعل، ها هاوليك. ومن بعد كي تسكر الكاجه هذه، ما ال cage تاعو الغطاء تاعو كي تسكرو ما يشعلكش. واش دير؟ جيب morceau كاغط كيما هذا وديرو فوق ال batterie هنايا، راك تشوف ال batterie، ديرو فوق ال batterie لهنايا واغلق. كي ما يشعلكش زيد له morceau كاغط واحد اخر هكذا. هاوليك هاني درت له كاغط، هاو شعل. هاوليك دير له morceau كاغط خشين شوية. المهم انت كيفاش تعرف بلي هو ال batterie؟ بزق هذه مليح، ها ها بزق مليح بصبعك يشعل، خاطش هكذا كي تسكر والو ما يشعلكش، خاطش فيه ال batterie الحديدات هادو ما مش يوصلوا في ال ressort تاعو التحتاني. هاوليك التحتاني هكذا. ما كان له تبعثوا لي ولا essaye هكذا بزق، لازم تكون ال batterie تاعك مليحة، بزق مليح، افتح القفله، افتح القفله كي تعود طافية، افتح القفله تاعك وطبع مليح هكذا. هاوليك هاو شعل. كي تعاود تسكر تاع هذه، كي تعاود تسكرها وما يشعلش، دير له ال morceau تاع الكاغط هذا، هاوليك هنايا، ها هاوليك هاني سكرتها هاي شعلت. ها علاه تخسر في transport وتخسر transport aller-retour؟ ها مشكل ساهل. هاوليك بارطاجيو خاوتنا على الفيديو هذا، بارطاجيو باش يلحق الناس اللي عندها هذا ال niveau هذا. هذا عاود له هذا المشكل تاعو كي يطيح ال mécanisme تاعو راه ما يخدمش ال niveau تاعو، ال mécanisme تاعو هاوليك حصله تاعو جاي مبراسي وكاع ما يتعودش. المهم بارطاجيو الفيديو وان شاء الله يلحق المولاه اللي عنده كيما هذا باش يستفادوا الناس كاع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.